دابا احنا كلنا كنديرو السياسة، ياك؟ والسياسة قبل كل شيء هي أخلاق، متفقين معايا؟ وما يمكنش شي واحد يجي يدافع على الأخلاق في السياسة إيلا هو ما عندوش الأخلاق. ونقول لكم شتي ذاك السب والقذف في السياسة ماشي ممارسة، ولكن هو كيبين بأنه كاين واحد الفشل وتعبير عن الفشل. واللي بغى يجيب المقعد ديالو وينجح في الانتخابات، اللي بغى يجيب المقعد ديالو وينجح في الانتخابات يكون متيقن، يكون متيقن، لأن داروها في 2021 ياك؟ وعاود كيديروها ملي كانوا الانتخابات، ولكن ما كيجيبوا والو.